كيف الشباب؟ اليوم رح لكم شو التكنيك الصحيح لتمرين ال deadlift. رقم واحد، فتحة الرجلين على قد الكتاف تقريبا، تمام؟ مسكة الايدين بدها تكون اصبعتين من بعض الخط هذا او اصبعتين ونص. لما تكون واقف البار بيكون قريب عليك، امسك البار جنيد. بعمرك لا تطعج ظهرك، لما لا تطعجه هيك غلط، ظهرك دائما جالس، صدرك مفتوح، والبار قريب فوق مشط رجلك، لا تبعده عنك. لا ترفع الوزن بظهرك من الارض، في ناس من هون بتبلش ترفع بظهرها، هون بينصاب. okay، شوف هي هي الوضعية، ظهرك جالس. لما ترفع اول شيء بترفع برجليك، لما يصير الوزن عند ركبك بتقدم وركك لقدام وبتاخذ ظهرك لورا، ولما بتنزل نفس الشيء، بتنزل لفوق بوركك، بعدين بتنزل برجليك لتحت. هذا كل شيء اليوم، اشوفكم.